نقاط مهمة نعم. جدا. يعني أكد اليوم عضو التيار الصدري حسن فالح أن التيار ينسحب من العملية السياسية في حال عدم حصوله على استحقاقاته وعدد مقاعده الحقيقية. أريد نعرف شنو يقصد أنه ينسحب من العملية السياسية. طبعا الانسحاب التيار الصدري من العملية السياسية مناط حصريا بيد وبرأي الزعيم السيد سماحة السيد مقتدى الصدر. التكهن بهذه المواقف سابق لأوانه. التيار الصدري جزء أساسي من الشعب العراقي، لديه برنامج متكامل، أدواته متكاملة، جماهيره واعية، سوف تزحف إلى صناديق الاقتراع. التيار الصدري من 2018 ولحد الآن هو يشتغل على الانتخابات ومنظم صفوفه والماكينة الانتخابية للتيار الصدري. الجميع يشهد بتنظيمها وبحرفيتها وبعملها المجد والمضني، فعملوا كخلية نحل من أجل جعل التيار الصدري يأخذ استحقاقه الطبيعي والواقعي والذي يمثله ويمثل حجمه. انتم ماخذين ايضا استحقاقكم، يعني مثل انا هيك افتهمت، يعني هو اكيد من السيد فهد، يعني قال ايضا الامين العام. عندنا الامين العام السيد حميد تعين بزمن الدكتور عادل عبد المهدي، يعني والسياقات زين هي اكو يعني ستهيفاء اكو فقره وعندكم فقره قانونيه 58 مقعد في مجلس النواب. نعم. المقاعد البرلمانيه اجت بطريقه انتخابات وبطريقه اقتراعات وفرزت اراده الجماهير. يعني واضح حجمنا. مثلا اليوم نقول للصدريين طلعوا انتخبوا لنا فلان جهه وفلان جهه، هي هذا حجمنا. يعني نحن نتحدث عن يعني مثلا يعني هل هي مثلبه يعني تحت قبه البرلمان كنا نريد دور اكبر انشاط. يعني بصراحه نتحدث انه التيار الصدري يعني جمهور كله من الناس المسحوقه الفقيره. رحم الله والديك. نعم. 54 مقعد ايش قد نسبتها من 325؟ نسبه وتناسب، ونقدر نعرف انه هل انه كان يقدر يحقق شيء. يعني 54 مقعد شو يريد يسوي؟ لا يقدر يحقق النصف زائد واحد، لا يقدر يجيب له مشروع قانون. فعلى ضوء حجمه تحرك واشتغل، وكانت هنالك الكثير من انجازات لتحالف سائرون والكثير من المساهمات اللي ساهمت خلينا نقول تقليل المخاطر والمفاسد التي كانت ستلحق بالشعب العراقي. العودة إلى موضوع الحلقة اليوم، بيضة القضبان. من هي بيضة القضبان؟ يعني بوجهة نظري أنه بيضة القضبان سيكون التحالف الكردستاني، وهو كان دوره الكبير. التحالف الكردستاني سيحسم لمن ستكون رئاسة الوزراء، باعتبار أنهم كتلة منظمة وتأتي من إقليم كردستان برأي واحد وبجهة واحدة. وتبحث عن مصلحة طبعا إقليمها ومواطنيها اللي هم من حقهم أنه ينالون حقوقهم. راح تصير الانتخابات. حاليا التيار الصدري ليس لديه أي تحالفات، وما موجود في السابق هو يعني خلينا نقول لديه تفاهمات مع الكثير من القوى السياسية، خصوصا من وقعت الورقة الإصلاحية التي أعادت التيار الصدري. حاليا الانتخابات هي صراع هجوم. صراع هجوم. أنت ايش قد حجمك تعال تفاهم وياه. هجوم. نعم. فلذلك تشوفين بدت الناس بدت الزعامات حجم التيار الصدري على شيء مؤكد جدا، وهذا مفروغ منه نتيجة قياساتنا وبرامجنا. احنا حاليا عندنا اللي يحدثوا بطاقاتهم الانتخابية المواليد الحديثة وما يقارب المليون ناخب صدري، وهذول اجوا عن طريق توعية وحث. وحتى في ظل المظاهرات 2019 و2020 كان التيار الصدري يقود ثورة صامتة داخلية في حث قواعده الشعبية. بس نقطة مهمة جدا أريد أسألها، يعني اللي حرقوا بطاقاتهم هاي كذبه روجتها الجيوش الالكترونيه. جابوا صوره قديمه، طبعا هم محترفين ذول الجيوش الالكترونيه، وهذا سارق الدجاج ينسى الريش على راسه. هاي الجيوش الالكترونيه جاب الصور من الجيوش منو؟ كل الجهات. يعني هسه مثلا اكو بيجات كانت تهاجم التيار الصدري بسبب وبدون سبب وبكذا. صارت عندهم مناسبه دينيه فنشروا عن هاي المناسبه الدينيه اللي هم يجتمعون بها بواحد من احد الاشهر الهجريه. فكلهم نزلوا على نفس هذا الموضوع، فعرفنا انه هذا نعم. يعني هذه كذبه بس بعد يعني الدائره. شوف الدائره الانتخابيه التيار الصدري قسمها الى مربعات. يعني انت داخل الدائره، يعني بس نقطه مهمه جدا تحدث بها السيد خالد السراي، يعني هذه النقطه قال لك هذا النظام الانتخابي الجديد اللي صوتوا عليه بقبه البرلمان، يقول لك هذا راح يخسر الجميع، والدليل انه في كل دائره حقيقه يعني 4 أو إلى 3 يفوزوا. لا مستحيل.
لا اكو من ارقى الانظمه يعني الانتخابيه. انتم تفوزون 4-4 يعني بكلها لا ست. لا هذا يعني النظام، خلينا نجي على النظام الانتخابي. مو انا دعاني انتم بمناطقكم الناس زين بيها، يعني انتم هيك حاسبيه بكلها تفوزون. مربعات 6 دائره مربعات، هذا المربع لهذا النحو، هذا المرشح ما له حق ينتقل. مو هذه الدائره يا استاذ الزرجاوي، هذه الدائره يطلع منها 4 اشخاص. 4 اشخاص. هذه ال4 اشخاص انتم قسمتوها الى مربعات. يعني ال4 تطلع تيار. خلاص يعني حاسبينها بالمليم. انتخابات يعني حرام. عندنا تطبيق التيار. ليش منافسيكم انتخابات اذا ما رخصتش؟ التيار الصدري يحصل 100، يحصل 200، يحصل 250، لن يتخلى عن شركائه. من هم شركاء؟ شنو شركاء؟ يعني تدخل قبة البرلمان، شنو ما تتخلى عن شركائك؟ اذا هو ما دخل قبة برلمان وما لا ونحن نظامنا برلماني. ما رخصتش ست. مهما يكون لا يمكن لاي كتله ان تاخذ النصف زائد 1. التيار الصدري ان حصل على 100 مقعد راح يحتاج لايضا من 60 الى 70 مقعد، كذلك الثلثين من اجل رئاسه الجمهوريه. هاي راح يشوف الاطراف اللي راح تجي، اللي تنسجم مع البرنامج، اللي تنسجم مع المشروع. انه حلفاكم راح تكون من السنه والاكراد، هذا الافهم ولا لا اكو اطراف. يعني لا من كلامك يعني لا اللي افتهم من كلام، لا قلت لك اللي تنسجم معنا. يعني احنا اللي وقعوا هسه الزعماء اللي وقعوا منهم سماحه السيد عمار الحكيم اللي وقع على الورقه الاصلاحيه، السيد مسعود البرزاني، السيد هادي العامري، هذول كلهم اطراف قريبه من عندنا. يعني باعتبار انهم وافقوا مبدئيا. فهي قاعده من التفاهمات وقاعده من احنا اليوم ما ناقشناه في هذا البرنامج، هو مجرد انه نتحدث عن سلوك انتخابي ولا نتحدث عن حقائق. التيار الصدري قريب من تيار الحكمه، التيار الصدري قريب من السيد العبادي وقع، السيد مسعود برزاني ايضا كان من الموقعين على هذه الورقه الاصلاحيه. هذه الورقه الاصلاحيه هي هذه راح تشكل الحكومه. لا الاقرب مو هي. انا قلت من الناحيه المبدئيه، من الناحيه المبدئيه ستكون هذه الاطراف هي الاقرب. نعم وضحت الفكره خلاص يعني. بس يعني يمكن دوله القانون خارج هذه الورقه لانهم لم يدعوا الى توقيع الورقه. ما دعيتهم؟ لم يدعوا الى انتم ما دعيتوهم؟ القائمين على الورقه لم يرسلوا لهم. يعني السيد هادي العامري ما دعاهم؟ يعني بغض النظر عن اللي اسس هذا المشروع. والسيد الحكيم ما دعاهم؟ ما دعوهم. لا نعم لم يتم دعوتهم نهائيا بشكل. وحتى هو طلع صرح قال انه انا ما سمعت بيه وشفته بالاعلام. السيد المالكي يقول ما سامع بيها وما شايفه. فلذلك هاي دلاله على انه لم يوقع ولم يدعى لها ولم يكن حاضرا في توقيع هذه الورقه. يعني ربما تريدون تستبعدوا من العمليه غير حجم. خليه يجيب حجم، خليه يجيب لنا مقاعد على وضع، يجيب اذا يصعدها لل10 ما يخالف. يشوف لو ندز عليه لو لا، يعني راح يصير بيضة القبان، احتمال هو قشرة البيضة التي تسقط من البيضة. كلام كبير سيد الزرجاوي. سيكون قشرة البيضة التي تخرج من القبان. لا هذا كلام قاعد يرد عليه سيد خالد. خليه يرد. لا